السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. قالت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إن المجلس سيصوت اليوم الاثنين. قالت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إن المجلس سيصوت اليوم الاثنين. قالت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إن المجلس سيصوت اليوم الاثنين على مشروع قرار يدعو مايك بينس نائب الرئيس لتفعيل التعديل ال25 من الدستور لعزل الرئيس دونالد ترامب. على مشروع قرار يدعو مايك بينس نائب الرئيس لتفعيل التعديل ال25 من الدستور لعزل الرئيس دونالد ترامب. على مشروع قرار يدعو مايك بينس نائب الرئيس لتفعيل التعديل ال25 من الدستور لعزل الرئيس دونالد ترامب. وأضافت بيلوسي في بيان لها أنه إذا لم يتم التصويت بالإجماع على القرار صباح الاثنين وأضافت بيلوسي في بيان لها أنه إذا لم يتم التصويت بالإجماع على القرار صباح الاثنين وأضافت بيلوسي في بيان لها أنه إذا لم يتم التصويت بالإجماع على القرار صباح الاثنين فإنه سيتم طرحه للتصويت مجددا صباح الثلاثاء لمطالبة نائب الرئيس بالرد عليه خلال 24 ساعة. فإنه سيتم طرحه للتصويت مجددا صباح الثلاثاء لمطالبة نائب الرئيس بالرد عليه خلال 24 ساعة. فإنه سيتم طرحه للتصويت مجددا صباح الثلاثاء لمطالبة نائب الرئيس بالرد عليه خلال 24 ساعة. ويستعد 3 نواب ديمقراطيين للتقدم اليوم بتشريع تضمنت مسودة متداولة منه لائحة اتهام للرئيس دونالد ترامب بالتحريض على التمرد. ويستعد 3 نواب ديمقراطيين للتقدم اليوم بتشريع تضمنت مسودة متداولة منه لائحة اتهام للرئيس دونالد ترامب بالتحريض على التمرد. ويستعد 3 نواب ديمقراطيين للتقدم اليوم بتشريع تضمنت مسودة متداولة منه لائحة اتهام للرئيس دونالد ترامب بالتحريض على التمرد. ويقول النواب إنهم حصلوا على دعم 190 عضوا لهذا التشريع. ويقول النواب إنهم حصلوا على دعم 190 عضوا لهذا التشريع. ويقول النواب إنهم حصلوا على دعم 190 عضوا لهذا التشريع الذي سيعرض خلال جلسة شكلية لمجلس النواب. الذي سيعرض خلال جلسة شكلية لمجلس النواب. الذي سيعرض خلال جلسة شكلية لمجلس النواب. هذا ونقلت قناة CBS نيوز عن مصادر في الإدارة الأمريكية قولها هذا ونقلت قناة CBS نيوز عن مصادر في الإدارة الأمريكية قولها هذا ونقلت قناة CBS نيوز عن مصادر في الإدارة الأمريكية قولها إن الرئيس دونالد ترامب لا يعتزم الاستقالة ولا يشعر بأي ضغط للقيام بذلك وفق هذه المصادر. إن الرئيس دونالد ترامب لا يعتزم الاستقالة ولا يشعر بأي ضغط للقيام بذلك وفق هذه المصادر. إن الرئيس دونالد ترامب لا يعتزم الاستقالة ولا يشعر بأي ضغط للقيام بذلك وفق هذه المصادر. وأضافت القناة أن ترامب يرفض أي مسؤولية عن اقتحام أنصاره للكونغرس. وأضافت القناة أن ترامب يرفض أي مسؤولية عن اقتحام أنصاره للكونغرس. وأضافت القناة أن ترامب يرفض أي مسؤولية عن اقتحام أنصاره للكونغرس ويعتزم استئناف بعض المهام الرسمية ومنها زيارة للحدود بين الولايات المتحدة والمكسيك. ويعتزم استئناف بعض المهام الرسمية ومنها زيارة للحدود بين الولايات المتحدة والمكسيك.
ويعتزم استئناف بعض المهام الرسمية ومنها زيارة للحدود بين الولايات المتحدة والمكسيك. قال وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو إن وزارة الخارجية ستخطر الكونغرس بنيتها تصنيف جماعة الحوثي منظمة إرهابية أجنبية. قال وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو إن وزارة الخارجية ستخطر الكونغرس بنيتها تصنيف جماعة الحوثي منظمة إرهابية أجنبية. قال وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو إن وزارة الخارجية ستخطر الكونغرس بنيتها تصنيف جماعة الحوثي منظمة إرهابية أجنبية. وأضاف بومبيو أنه ينوي أيضا وضع عبد الملك الحوثي وعبد الخالق بدر الدين الحوثي وعبد الله يحيى الحاكم على قائمة الإرهابيين الدوليين. وأضاف بومبيو أنه ينوي أيضا وضع عبد الملك الحوثي وعبد الخالق بدر الدين الحوثي وعبد الله يحيى الحاكم على قائمة الإرهابيين الدوليين. وأضاف بومبيو أنه ينوي أيضا وضع عبد الملك الحوثي وعبد الخالق بدر الدين الحوثي وعبد الله يحيى الحاكم على قائمة الإرهابيين الدوليين. وقال بومبيو إن هذه الخطوة ستؤثر على الوضع الإنساني في اليمن. وقال بومبيو إن هذه الخطوة ستؤثر على الوضع الإنساني في اليمن. وقال بومبيو إن هذه الخطوة ستؤثر على الوضع الإنساني في اليمن، لكن هناك خطة لتنفيذ إجراءات لتقليل تأثير التصنيف على بعض النشاط الإنساني والواردات إلى هذا البلد. لكن هناك خطة لتنفيذ إجراءات لتقليل تأثير التصنيف على بعض النشاط الإنساني والواردات إلى هذا البلد. لكن هناك خطة لتنفيذ إجراءات لتقليل تأثير التصنيف على بعض النشاط الإنساني والواردات إلى هذا البلد. انتهت جلسة مفاوضات سد النهضة التي شارك فيها وزراء الخارجية والري لمصر وإثيوبيا والسودان دون التوصل إلى اتفاق. انتهت جلسة مفاوضات سد النهضة التي شارك فيها وزراء الخارجية والري لمصر وإثيوبيا والسودان دون التوصل إلى اتفاق. انتهت جلسة مفاوضات سد النهضة التي شارك فيها وزراء الخارجية والري لمصر وإثيوبيا والسودان دون التوصل إلى اتفاق. وقالت وزارة الري والموارد المائية السودانية إنه لا يمكن للخرطوم الاستمرار فيما وصفته بالدائرة المفرغة من المباحثات. وقالت وزارة الري والموارد المائية السودانية إنه لا يمكن للخرطوم الاستمرار فيما وصفته بالدائرة المفرغة من المباحثات. وقالت وزارة الري والموارد المائية السودانية إنه لا يمكن للخرطوم الاستمرار فيما وصفته بالدائرة المفرغة من المباحثات. واعتبرت أن السد يشكل تهديدا مباشرا لخزان روسيرس إذا تم تعبئة سد النهضة وتشغيله دون اتفاق. واعتبرت أن السد يشكل تهديدا مباشرا لخزان روسيرس إذا تم تعبئة سد النهضة وتشغيله دون اتفاق. واعتبرت أن السد يشكل تهديدا مباشرا لخزان روسيرس إذا تم تعبئة سد النهضة وتشغيله دون اتفاق. ومن جهتها قالت الخارجية المصرية أن الاجتماع أخفق في تحقيق تقدم لخلافات على كيفية استئناف المفاوضات. ومن جهتها قالت الخارجية المصرية أن الاجتماع أخفق في تحقيق تقدم لخلافات على كيفية استئناف المفاوضات. ومن جهتها قالت الخارجية المصرية أن الاجتماع أخفق في تحقيق تقدم لخلافات على كيفية استئناف المفاوضات. أما إثيوبيا فقالت إن ما يراد هو منعها من استغلال مياه النيل الأزرق في مشاريع التنمية. أما
إثيوبيا فقالت إن ما يراد هو منعها من استغلال مياه النيل الأزرق في مشاريع التنمية. إثيوبيا فقالت إن ما يراد هو منعها من استغلال مياه النيل الأزرق في مشاريع التنمية. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء بحول الله. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء بحول الله. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء بحول الله.